بص ثانية، المفروض يلا في مية. بص ماشي ان هو بتصب خل ومية. بص المفروض استنى شوية. خلاص يا امي هي بتطلع. حد ملاحظ دي؟ بتطلع وبتنزل. والله شكلها جامد، جربوها. ماما احنا نجربها بالمية من غير خل. خلي بيكنج صودا، وطبعا اللي مثلا خلينا نقول تاني عم البيكنج ما تتحط. عم البيكنج طبعا جربت التجربة نجحت، وطبعا محتوية اللي انا اعمل تجربة معاكم. وطبعا اللي احنا هعمل تجربة تانية او انتوا تطلبوا مني تجربة. مع السلامة.